هذا ال game راح يكون لعبة الحبار ويا المتابعين، نشوف من الاسطورة اللي راح يفوز. يلا يا ولد، جاهزين شباب؟ يا ولد، الكل بالمربع الازرق، صيروا طبوا طبوا على المربع الازرق، ادخلوا دخلوا دخلوا يا ولد ادخلوا. حيكم حيكم، خليكم جاهزين شباب. خلينا نشوف منو راح يفوز بلعبة الحبار. اللي راح يفوز نهاية ال room اعتقد له جائزة يا ولد، كون يفوز. okay شباب، طبعا هذا البث راح يكون على التيك توك، بث مباشر على التيك توك ويا المتابعين. بسم الله بسم الله، يلا شباب جاهزين؟ 1 2 3، بلشنا. يلا تحركوا، stop. بال M4 تتحركون وبال M توقفون يا ولد. بعدهم لحد الان ما واقفين، نبلش نتصيد. عندنا واحد وعندنا منو بعد يتحرك، منو بعد يتحرك، وعندنا هذا الثاني بس ما جت بيه، وهذا الثالث ما جت بيه، هذا واحد. okay شباب، ما يصير تتحركون يا ولد، ولكم stop. سلم لي، هذا واحد كان يتحرك، بعد منو يتحرك؟ منو هذا؟ ما لحقنا. يلا okay راح اسامحكم شباب. انا حبيبي شكرا على المتابعة قلبي، حيك. يلا بلشنا، stop ولكم stop ولكم ولكم stop ولكم ولكم بطلقة بال M توقفون. سلم لي، بعد منو؟ ذولا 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 بس لو يموتون ذولا. سلم لي، هذا واحد وهذا، ولكم فحطوني ولكم فحطوني ولكم وقفوا ولكم وقفوا. ما تجي بيك لوش، ما اسوي لها، ما تجي بيك ولك ولك وقف. okay ولك ولك ذولا ذولا شي يراوقون ذولا، ادري كريستيانو ولك ولك ادري. سلم لي ولك ولك ما يموتون ذولا. يلا شباب stop. ذاك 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 لو بس يموت، ذاك لو بس يموت. تعال حبيبي ولك، هي غير stop، هي غير stop، غير stop هي ولك، هي غير stop. هذا خطية مات من يمه، انت غير تتحمل، شلون تجي بيك طلقة تموت ولك؟ شباب طلقة بال M4 تتحركون وبال M توقفون. لك ايش قد تحركتوا ولك فحطوني، ماكو هيك الله شاهد. يلا خلينا نكمل يا ولد، ما عليكم انا بس ذاكرته كتله ذاك ناخذ له صوره بعد ما ندخله. يلا شباب جاهزين؟ بلشنا حبايب، تحركوا تحركوا تحركوا، stop. منو بعده يتحرك؟ منو بعده يتحرك؟ منو بعده يتحرك؟ منو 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 عندنا يتحرك؟ okay ولا واحد. سلم لي حبي، هذا دا يفتر بمكانه، هذا غير مكانه، وهذا يضرب بوكسيات. حلو، حاليا بقوا الاساطير ويانا 38 واحد موجودين. بلشنا يا ولد، stop. منو راح يصمد ومنو راح يبقى اخير واحد؟ هذا بعده يتحرك. سلم لي، هذا يبوع يمين يسار. سلم لي، وبعد منو؟ هذا اللوتي مكمبر هنا. سلم لي، انتو شو تسوون هنا ولكم جواي؟ مو قلنا اللي يطلع على المربع الاصفر نكتله شباب. طبوا على المربع الازرق. يلا بلشنا، stop. شباب اللي يظل واقف بمكانه راح يموت. okay حبايب، اللي يظل ثابت بمكانه نكتله، يعني خليه يسامحنا يعني. okay يلا stop يا ولد stop. سلم لي، وانا اريدك توقف، انا اريدك توقف. هذا بعده مصر يبقى هنا. سلم لي شباب، ركزوا لي على اللي يبقون واقفين بمكاناتهم. اذا واحد ظل واقف بمكانه قولوا لي. هذا مقطع راح يكون على الاحمر. okay حبايب، يلا بلشنا شباب، stop stop يا ولد stop. ولك غير ضرب الطلقه، ولك من اضرب طلقه بال M توقف، ولك من اضرب طلقه بال M توقف. سلم لي شباب، بعد اكو حد وقف؟ اكو حد كان يتحرك وانا ما انتبهت عليه؟ هذا سلم لي كان نايم وقام. هنالك عصفور يزقزق فوق الشجرة. إي لوتي، لك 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 جد بوجه هذا، لك لك جد بوجه هذا، لك هذا ما له دخل. قوم سلم لي، ولك جد بوجهه. شوف هذا الفطير يقوم ويقعد، ولك جد بوجهه. يلا بلشنا يا ولد، stop. منو بقى يتحرك؟ اي جاي يزور، جاي يزور. سلم لي. ذاك كذلك واقف ما يتحرك، وهذا ايضا واقف ما كان يتحرك. اكو حد هنا باقي؟ شباب، اللي ثابتين ما يتحركون ابد نقتلهم. okay عمري، يا ولد، تكبيساتكم، لايكاتكم حبايب، لايكاتكم. اللي ما مشترك خليه يشترك يا ولد. okay حبايب، اللي ما مشترك، اللي ما دايس على الاشتراك خليه يدوس، واللي ما حط like خليه يحط like. ويوميا احنا على التيك توك، بث الصبح وبث بالليل، بث الصبح وبث بالليل يا ولد. اللي ما مشترك خليه يشترك، وتعالوا على التيك توك، اكتبوا عراق ويطلع لكم حسابي، نفس الصورة ونفس الشو اسمه. يلا بلشنا يا ولد. stop. تحرك تحرك هواية. سلم لي، وينكم وينكم؟ هذا ثابت، هذا من مساء. سلم لي، حلو، احب تركيزكم اني. بلشنا. stop. اي اسود ابو فسيوه، سلم لي. ولك هذا الاسود وين ما يروح يفوت يا ولد. يلا بلشنا. stop. سلم لي. رقية ولا شو رقية تسوي لنا؟ يلا، شو هذا؟ هذا، سلم لي، هذا ديسو، هذا ماخذ راحته ويتحرك يمين ويسار. سلم لي، ما يصير تتحرك، الحبار لازم تكون ثابت بمكانك. يلا بلشنا. stop. شباب، انتم مركزين وياي لو بس انا مركز؟ اكو واحد ما يتحرك من مكانه ابد يا ولد. نجرب، اذا ما تحرك من مكانه راح يموت يا ولد. okay، يلا بلشنا. stop. طيررن. سلم لي، حلو. باقين عندنا شقد؟ 17 واحد باقين. اويلي اويلي. يلا بلشنا يا ولد. stop. كالعادة هذا ثابت بمكانه ما يتحرك. ركزوا لي عليه يا ولد، اذا ما تحرك راح نقتله. لعبة الحبار لازم تتحرك وتوقف ويا الطلقة، اذا ما تتحرك وما توقف ويا الطلقة انت ميت هيك وهيك. يلا بلشنا. stop. يا طير يا مسافر له، ممكن تلبسه بيجامه وتسلم له. okay، بعد اكو احد؟ حلو حلو. هذا انت تتحرك لو واقف؟ هذا ما ادري. يلا بلشنا يا ولد. stop. اي يمه يمه، احبك، احب الثلج، انا احب الثلج. يقوم ويقعد. سلم. بقوا من الشباب؟ بقوا عندنا ذول الاساطير موجودين. يلا بلشنا يا ولد. stop. حلو، بلشنا. stop. سلم لي. اوه، حاط علم اسرائيل. ولك ليش؟ ليش حاط علمهم؟ ولك انت مو من متابعيني، شلون تسوي هاي الحركة المو حلوة؟ ما يجوز، خلي علم العراق يا رجال. يلا حلو، عندنا ذولا باقين. بلشنا يا ولد. stop. ايه، ياخذ يسار، اخذ يمين يا حبيبي. انت فيكتور شباب، طبعا فيكتور يا اخي. شباب، فيكتور من النوعيات الاساسية موجودة بالحياه. نعم، من الاشياء اللطيفة لطيفة ديبي، لو بيدك تخلينا ابد مو لطيفة. يابا، اليوم شو اسوي بيك ولك يا ولد؟ برايكم فيكتور بهاي الحركة راح يموت لو ما راح يموت؟ همزين ما عنده ديبي، چا سوانا فيلم. يلا بلشنا يا ولد. stop. ايه، امشي لي قدام وانا ارجع لي ورا. قتلنا فيكتور، باقين الاعداء مالتنا وباقين بال game. نعم، اعدائنا كثرانين. ما شلون يفهم. نعم يا شباب، اعدائنا كثرانين بالحياة، كثرانين. يمه، طيني طيني بوسه حبي. نعم، كثرانين ويانا بال game اعدائنا، يطلعون بال game ديبيات واحنا نكضهم هنا. فقير، اي ابد ما تسوي سوالف تعبانة انت ولا تكتلنا. عندنا كم واحد؟ واحد، اثنين. هذا زعلان. أوه، هذا زعل، هذا اسود ابو فسيوه. ايش تسوي هنا ولك؟ منا. ايه، لا، هذا الحلم مالتهم شباب، هذا الحلم مالتهم، هذا الحلم مالتهم شباب، هذا الحلم مال البكاسرة. هسه انا اعلمكم دواكم عندي ولكم تقتلونا بال game، انا لكم فكاترة. والله شباب، ذول الثلاثة فكاترة، تدرون لو واحد من عندهم يلزم DP ما تلحق تحك خشمك، يقتلك قبل. يلا بلشنا، stop. ذولا مركزين ذولا. بلشنا، stop. طلع على المكان الاصفر. اذا وك شنو ولا قال يزيد. ارجع حبيبي، ارجع ارجع، انت مكتوب لك حياة جديدة، ارجع. يلا، مكتوب له حياة. شباب، ضربت ثلاث طلقات ما كان بيه. بلشنا، stop. حلو حلو. يلا شباب، ولك ذولا مركزين ذول، ولك هاي غير سالفه. ولك شباب، تكبيساتكم يا ولد، راح نطب 600 الف تكبيس يا حبايب، 600 الف like راح ندخل يا ولد. تكبيس تكبيس العياله، عمري عمري اني. بلشنا، stop. ولك ذولا مركزين، ولك ذولا شو هذا؟ ايه، دا يتحرك دا يتحرك. ايه، هذا سويت. يلا بلشنا، stop. ايه، كمشتك ولك، سلم لي ولك، كمشتك وانت. والله شباب، مات فيكتور واخيرا. يلا بلشنا، اللي يبقى ثابت راح يموت يا ولد. stop. شباب، ارجعوا لي بهذا المربع الازرق، بالمربع يا ولد، ارجعوا كلتكم هنا، ارجعوا ارجعوا، ضربت لكم طلقات. تعالوا هنا، اسمعوني، انت النايم ما يصير تنام. اسمعوني يا ولد، اللي ما يتحرك يبقى ثابت بمكانه، على الاقل يركض هيجي، على الاقل يركض هيك ويثبت. اللي راح يبقى بمكانه بس يسوي هيك مباشرة راح اقتله. okay حبايب، جاهزين؟ جاهزين. بسم الله. حاليا 11 اسطورة موجودين ويانا بال room. يلا بلشنا يا ولد، stop. دول الاثنين اللي بالوسط فكاطرة، اثنينهم راح يموتون، التوأم المرح. بلشنا، stop. شباب، ما يموتون ذولا، فحطوني. بلشنا، stop. سلم لي. واخيرا بابل، واخيرا بابل تحركت. حلو، يلا بلشنا، اللي يبقى ثابت قلنا يموت. بلشنا ولكم سرسرية، ولكم ركضوا، ولكم ركضوا. يلا stop. هذا طلع من المربع، سلم لي. هذا تحرك، سلم لي. وهذا تحرك، سلم لي. واخيرا كتلنا ذولا. باقي عندنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة أشخاص باقين. يلا بلشنا، stop. حلو، بلشنا، stop. حلو، سلم لي فكتورة. اثنيناتكم انتم ما جاي تتحركون، فسلموا لي اثنيناتكم، فتوى لقلبكم. يا قلنا اللي يبقى ثابت يموت يا ولد. بلشنا، stop. حلو، بما انه انتم الاربعة اللي بقيتوا حاليا، حلو، عندي وياكم تحدي. تعالوا وياي ثلاثة اربعتكم، تعالوا صيروا يم الحائط يا ولد، يم الحائط، يم الحائط. اطبق حيل على الحائط، اطبق على قيام قيام قلب قيام. اسمعوني، اول واحد راح يوصل يمي هناك هو الفايز. okay شباب، طلقه بال M تتحركون، وطلقه، العفو، بال M4 تتحركون، وبال M توقفون. انتم جاهزين؟ جاهزين؟ شباب، تسمعوني؟ رجعت لكم مرة ثانية يا ولد، انقطع عندي المقطع ورديت لازم اصور مرة ثانية. شباب، اللي راح يوصل اول واحد من عندكم بذاك المكان هو الفايز. انتم جاهزين؟ حلو حلو. يلا طبقوا على الحائط حيل، طبقوا على الحائط. يلا ها، طلقه بال M4 تتحركون وبال M توقفون. يلا خلينا نشوف من الاسطورة اللي راح يوصل من عندهم اول واحد. بسم الله بسم الله. تحرك، stop. سلم لي اول واحد. واحد، تحركوا، stop. هذا ابو الاحمر يمكن راح يموت يا ولد، والله تحرك زيادة شباب. يلا تحركوا، stop. ايه، سلم لي. بقوا اخر اثنين يا ولد، خلينا نشوف من اللي راح يفوز ومن اللي راح يخسر. اذا عبروا اثنينات، ها ها، ارجعوا لي ورا. تحركتوا بدون ما ارمي لكم ولا طلقه، ارجعوا لي ورا. ارجع، تعال انت ابو الاحمر، ارجع. ارجعوا هنا على هذا الخط. اليوم العب بكم توب. تعال. تعالوا لكم هنا، تعالوا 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 لكم، تتحركون اثنيناتكم. ليش تحركتوا؟ اليوم ثبوركم كبيرة يا ولد. يلا بلشنا. stop. حلو فيكتور، حلو، انت رجال تستطيع. ولك اليوم خير ابو عرك. تحركوا. لوتي لوتي، عبروا اثنيناتكم، عبروا عبروا هنا، عبروا اثنيناتكم، عبروا ونعيدها بذيك الصفحة. عبروا، لازم يموت واحد من عندكم. لا لا، ارجع هنا. انت وين تجي؟ انت تتحرك بدون ما اضرب الطلقة. انا هسه انا اعلمكم، هسه انا لكم، انا لكم. يلا بلشنا. stop. شباب، ابو الاحمر، اكتبوا لي بالتعليقات سريع، ابو الاحمر مو جاي يمشي من كيفه؟ يمشي هوايه مو لو لا مو يا ولد. حيكم جماعة التكبيس، حيكم يا ولد. واي اللايكات 523 الف. حيكم العيالة، حي تكبيسكم يا عمري. بلشنا. stop. ما ارتاح لهذا ابو سويده، اسود ابو سيوه، ما ارتاح له قبل، الله شاهد. سلم لي. واخيرا خلصنا من فيكتور، واخيرا. وانت حبيبي صار لك ساعه ترى هم تتحرك. ها نتواجه انا وياك، يلا نتواجه انا وياك. اختار لك سلاح من ذن الاسلحه. هاك جعفور الورده، حيك. يلا اختار لك سلاح، اخذ سلاح. يا اخذت ال M4. okay، افتح ذاك الباب، افتح ذاك الباب اللي وراك، ذاك الباب اللي وراك افتحه. خلينا نفتح هذا. okay جعيفر، جعيفر المرة الثانية تفوز ويانا، حيك اسطورتي. يلا روح هناك نتواجه. روح روح، وين تختار هذا المكان؟ يلا انا اروح هناك. متأكد هو يريد يفوز علي، متأكد؟ وياك اقوى لاعب sniper يا حبيبي. انا عروق الوردة، تعال. الله محمد، ولك وين راح؟ ويلي ولك قتلني، ولك راح اقوى لاعب sniper. سلم ترى عمر جعيفر الوردة، حيك اسطورتي. يلا تعالوا لل room الثاني شباب. اذا انت وصلت لنا لا تنسى تخلينا like واشتراك، واحبكم.